الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك. jamais عيطت؟ لا، jamais. ملي تزوج jamais عيطت عيد كبير؟ عيط عيد الكبير. jamais ذبحت لهم كبش؟ jamais ذبحت لهم. دارك jamais؟ jamais. انسان كاري صاحبي، عندي ثلاثة بزوج. صح. ماريني مغبون. شحال في عمرك؟ 23. 23، عندك ثلاثة بزوج؟ ثلاثة بزوج، عندي 8 سنين تاع زواج. 8 سنين زواج. وين شحال كان في عمرك ملي تزوجت؟ 15. تزوجت على 15 عام؟ 15 عام. الله يبارك ما شاء الله. هيا. عندي ثلاث بنيات، عندي زوج بنيات وشيخ. عندك زوج بنيات؟ وشيخ. الله يبارك. شيخ زاد عندي في رمضان. الله يبارك ما شاء الله. او راني مغبون في الكريا رضوان خويا. شحال راك كاري في الشهر؟ راني كاري 19. مليون و900. واه. شتا تخدم؟ اخدم agent. agent، شحال تخلص؟ نخلصو 23، 34. 34. خلصوك، راك تخلص عادي؟ راني في راني نشوف هذا الشهر الزوج ما خلصناش. صب مالك ترجف، مالك تهضر علاه؟ راني علاه؟ وقت تلاقيت. الله يبارك، 23 عام متزوج، عندك ثلاث. ثلاث، الله يبارك ما شاء الله. الله يبارك فيك خويا. داركم قريب منا؟ واه. نروح عادي نشوفوا واه، دارك؟ normal. اي بسم الله، ركب معاه. كي راكي بنتي؟ نسلم عليهم عادي ياك؟ واه، تا خويا. عادي. باينة هذيك. الله يعطيك الخير، الله يبارك ما شاء الله. ايا بسم الله، هيا. بارك الله. ندخلوا à l'aise. واه. اي بسم الله، بسم الله. السلام. الله يبارك. هذا الطفل هو؟ واه، هذا. الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله، ربي يخليه لك. ندخلوا الكوزينة نشوفوا. عادي ندخل؟ بسم الله. السلام عليكم. هذا هو ال potager تاعكم. كي راكي اختي؟ ça va، لاباس؟ غاي سمحي لي، روحي غير موراك، سمحي لي. حاشاكم، هذا هو التواليت تاعهم. ضيق، الضيق بزاف جماعة، بزاف الضيق عندكم جماعة، ضيق بزاف. ولا مازال يحامي على الدورات. ومازال يحمل الماء على القدورة. هذا الإنسان مسكين في عمره 15 عام باش بيتزوج. الحاجة اللي عجبتني engagé صغير في الحلال، الله يبارك، بصح شايله شوية غريبة. نغبن، تزوج دار الحلال وهو صغير. شغل زعما. شغل انا غبن مسكين، راه عنده ثلاثة. عندكم ال télé، شوفوا ال télé تاعه، هذا هو التلفزيون. شحال كارين لك هنا؟ 19، 19. هذه هي كلشي فهم صاحبي. انا شوف بي بتفرفيش لقيتك باقي لي 19 تاع دين. 19 مليون و900 تاع دين. تعطيها له. بسم الله. هذا هو فريجدر تاعك. شحال راك عند ساكن هنا؟ شحال عندك؟ راني في عام وثلاث شهور. انت شحال قلت لي في عمرك دروك؟ دروك 23. والزوجة؟ الزوجة l'âge تاعي 23. 23. نهضروا معاها معليش. واه، هضر معاها. اختي كي راكي دايرة؟ لاباس. ça va، لاباس؟ صحتك؟ لاباس. قولي لي شراكي باغية؟ هي نطلبوا من ربي شايله انت شايل الحاجة اللي راهي مزعفاتك دروك. الكريا زعما. نعاونوك في الكارير. شحال راه فيكم دين تاع كارير؟ فيا شهرين. فيك شهرين. احسب لهم شهرين تاع كارير. شوفوا غادي انا نعطيكم شهرين تاع كارير دروك. ديت 3 ملايين و800 تاع الكريه شهرين، اعطيناها لك. خاصك télé، انا pour moi تبدل télé ان شاء الله. عندكم télé تاعك كي داير جماعة؟ شوفوا شوفوا télé 2026. الحاجة اللي عجبتني فيك على بالك شايله جوغ صغير 15 عام و engagé ت في الحلال. الحمد لله. وما رحتش درت حاجة تاع حرام. والله يبارك، راه عندك ثلاث غرايين، ثلاث فراطيط، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف هذه وهذاك وهذه، الله يبارك ما شاء الله. ان شاء الله فيها خير، اللي فيها الخير ربي يجيبها. صاي ما تقنط ما تزعف صاي واذا كتب لك ربي رزق عندي الله يعطيك الخير. تديه صاي، ما تزعفش صاي. شتك مي شفتني جيت تجري صاي. الله يعطيك الخير. تحية رجال، كاين الله رجال خويا يحفظك. مازال كاين الخير في بارك بلادنا. الله فيك. صاي الله يعطيك الخير وتهلا في يعطيك روحك الخير. وتهلا في ربي دارك. يسترك. الله صاي يحفظك صاحبي أخويا. ونزور صاحبي. الله ينورك خويا. صاي. الله يعطيك الخير. العيد عيدتوا العام اللي فات؟ العام اللي فات. العيد الكبير. لا. العيد الكبير هذا العام، اسمح لي، شحال عندك العام ما عيطتش عيد كبير؟ ملي تزوجت. jamais عيطت؟ لا، jamais. ملي تزوج jamais عيطت عيد كبير؟ عيط عيد الكبير. jamais ذبحت لهم كبش؟ jamais ذبحت لهم. دارك jamais؟ jamais والو. هذا العام باذن الله الله عليه. يعطيك الخير ان شاء الله. صاي اللي فيها الخير ربي يجيبها. صاي ضحكتك تسوى قسما بالله. صاي ما تقنطوش، اللي فيها الخير ربي يجيبها. ربي يجازيك. السلام عليكم. الله ينورك. صح أخويا. الله يعطيك الخير. امين. راكم تشوفوا في هذا ال jeune جماعة، تزوج على 15 عام والله زعما، وراه عنده ثلاث بنات، في عمره دروك 23. الله يبارك ونحييه، انسان داير الحلال، داير دار. الزوجة تاني في l'âge تاعه، زعما الله يبارك ما شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله، باذن الرحمن. سيدي لكم ملي تزوجت ما عيدتش هذا jamais. العام. عيد العيد الكبير jamais. باذن الرحمن هذا العام، اقسم بالله دماج. الناس الكرايه اللي راكم كارين دياركم، عاونوا هذو الناس قال لكم. c'est vrai والله يا جماعه، اللي عنده شي دار ولا، سمحوا لي، ويجي واحد يكري عليك، تشوفه انسان مزير، عادي يعطيه شهرين من عندك، ثلاثه، سهل له في ال prix، عادي، واحد يعاون واحد، هالدنيا ما راهيش دايما يا جماعه. كرمها بشهر. عاونه، voilà، كيما هكا مرة مدين معنا والو. جماعه، نتمنى انه تساندونا في هذه الحالة بالذات، هذه الحالة لانه انسان يهضر معايا كان قانط ويرجف، وان شاء الله نعالجوها كما الحالات اللي قبل. حمد ربي على كل نعمه عاطيها لكم، الله يبارك في اللي عندكم واللي عندنا. ما تنسوش الاذكار، صلوا على الحبيب، مازال كاين الخير في بلادنا. كيما اليوم كان زعفان وكان يضحك شا ولا من مور ديك الضحكة والله لا كاين قنطه في قلبه. باذن الله غادي نجو ونفرحوه، غادي نديروا اللي علينا ان شاء الله، واللي فيها الخير ربي يجيبها، وحنا غير سبب. ما تنسوش الاذكار، صلوا على الحبيب، في امان الله.